السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تكونوا بخير وفي أحسن أحوالكم. اللهم صل وسلم وبارك وزيد على حبيبنا المصطفى. صحة فطوركم، صحة شريبتكم، ربي يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. المهم اليوم فيديو على غير العادة، راكم تشوفوني نطيب، بصح راني معروضة في دارنا، راني نطيب ال groupe لهنايا في الدار، وكاين groupe رايح لدارنا، تفهمنا هكذا نتقاسموا. Alors شوفوا هنا قلت انا ندير لهم la suite، كاينه الفريك كاين حريره، يعني قلت ندير لهم la suite، ندير لهم بوراك ونروح لدارنا. بوراك ندي شوية لدارنا ونخلي لهم ليهم هنا باش يفطروا. ودرت لهم شطيطحة دجاج. شطيطحة دجاج تاعي درك نقول لكم كيفاش نديرها. انا نروح في السمن وزيت كيما العادة والعوايد، نحمر les morceaux تاعي تاع الدجاج ونروح نوجد الدرسه تاعي اللي هي 5 حتى 6 سنات تاع الثوم على حسب كمية الدجاج. وشوفوا لي الثوم انا هنايا نحتفظ به بهذه الطريقة في boîte à manger، حبيت نوريكم، ونديرو في الثلاجة باش بالخف يسهل عليا باش نقشرو. هذه تدبيره في عجاله. قلت لكم الدرسه تاعي فيها الثوم، فيها الفلفل العكري ولا الحمار، وفيها فلفل الكحل والملح، c'est tout، هذا واش فيها، والكمون. قلنا ندرسها مليح ونخليها بجيه. راني نحمر في ال morceaux ات تاعي ومن بعد تابعوا معايا واش راح نديرو. هنايا نرجع la farce تاع البوراك، درتها بال poulet haché والفلفل الاحمر، وسبحانك يا الله، يعني الطرشيه هذه دائما ننساها حتى نرمي ال poulet haché في المقله باش نجي ندير الفلفل الاحمر هكذا مقطع، يعني طرشيه حمراء مقطعه. نبدا نتبل، يعني درت في الزبدة والزيت، انا نبدا نتبل. عندكم ملح، فلفل، كركم، سكنجبير، و واش عندنا تاني، مغرف تاع الثوم، مغرف كبيرة تاع الثوم، ونخلطو مليح ونخلو يطيب على خاطرو. نجو لهنا les morceaux تاوعي تاع الدجاج راهم بداو تحميره شابه الله الله. واش ندير لهم؟ هذيك الدرسه اللي درستها انايا نروح نزيد عليها شويه، نفتحها بشوية ماء سخون ونضيفها في la cocotte تاعي باش الثوم تاعي ما ينحرقش وما يديرليش المروريه. نزيد نص مغرفه كبيرة ولا مغرف صغيرة تاع tomate concentrée، انا عادة ما نديرهاش بزاف mais اليوم درتها. نديرو شوية تاع حميصه باش تطيب معاها، والتمراق نمرق بشوية تاع ماء، شوية برك تاع ماء سخون، يعني ما نكثرش، حوالي واحد الكاس ونص هكذاك، ونغلق على la cocotte تاعي ونخلي الدجاج تاعي يطيب ويدي البنه تاع الدرسه. لهنا نجي la farce تاع البوراك، درت فيها جبن ابيض ودرت فيها الشاف اللي منكه بنكهه الثوم، وزدت عليها حبه بيض، ومن الاخر كامل درت كمشه تاع المعدنوس. خلطت la farce تاعي très très bien، خليتها بردت وعمرتها، درتها في الديول تاعي بوراك عادي. وشوفوا emballيت لهنا الطبسي اللي دايته لدارنا واللي مخلياته للدار، خليته بلا قليان، البنات قلاوه. لهنا راني في دارنا، شوفوا لي قدرت عم الله الله، يعني ريحه الوالدين وريحه الحيطان. شوفوا يديده تاع ميمتي ربي يحفظها، ربي يرضيها علينا ان شاء الله. والطاجين la suite هي واش دارت؟ دارت فلفله ولا طرشيه بال blanc تاع dinde، blanc de poulet. وهذا البوراك اللي ديتو معايا قليتو تما وراني معاها في الكوزينه، انا نقلي بطاطا وهي كانت تحضر يعني في la suite وتسقم فيها. ومن بعد رجعت درت شلاضه مع ميمتي، تعاوننا، لحقت عليها شوية شوية، راكم تعرفوا. والام تاعي ما شاء الله عليها خفيفة ظريفة شاطره، انسانه متمكنه. وشوفوا لي جابت لكم تدبيره في عجاله. العينة هذه الام تاعي ما شريتها، صنعتها في الدار، شرات عين بقرة كي من هكا كي كانت la saison تاعها، وحكمت درتها في ال four à petit feu كامل وخلاتها على خاطرها حتى دارت هكذاك. ومن بعد كي تحب تدسها تدهني يديها بالزيت، تدهنها هي ثاني بالزيت وديرها في ال congélateur هكذا مفركته، ومن بعد كي تجمد تجمعوها في sachet ات. وها هي العينة تاع امي، voilà عين تاع الحلو ولا البرقوق تاع امي. كنت نوري لكم في les branches تاع القزبر، الام تاعي كي تشري الربطه تاع القزبر يكونوا هذوك les branches خشن. الام تاعي ما ترميهمش، ديرهم في un vase ولا tasse ولا فيه الماء وتخليهم يزيدوا يعاودوا ينبتوا وتستعملهم. سبحانك يا الله. والام تاعي الملاحظة يعني الغرس والورد وكلش، كل ما هو اخضر يسجى بزاف على يديها، يدها فيها البركة ما شاء الله. واش نقول لكم، هذه هي مائدة الافطار عند والدية. انا عندي شغل كبش راه محمر فوق الطابله، يعني دار الوالدين وحدها، والفطور ما بين امك وابوك وخاوتك حاجة وحدها spéciale. ربي يخلينا مجموعين ان شاء الله، ونتجمعوا غير في الافراح والمناسبات ان شاء الله، والله يخلينا دائما على قلب واحد، وربي يشدنا في الوالدين ويرضيهم علينا ويرزقهم برنا ان شاء الله، وهكذا ولادنا ان شاء الله ربي يرزقنا برهم ان شاء الله. المهم نقول لكم الى مائدة الغد من بيتي. السلام عليكم.